قال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الذكر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 زوري زوري لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا الله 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 لا معبود إلا الله لا محبوب إلا الله لا موجود إلا الله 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 حاضري الله ناظري الله شاهدي الله معي الله حاضري الله ناظري الله شاهدي الله معي الله اللهم آمين. اللهم أوصل سبب ما تلوته إلى أرواح مشايخ الطريقة وبوصيلتهم طهر قلبي أما سواك ونوره بمعرفتك أبدا أبدا يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين.